الكمالة بالنسبة للكور هو هذا. قبيله تقطع لي الفيديو. دونك وصلنا لهادي. قلنا بالنسبة للميليو ديليكتريك او ايزولون بارفي سيغما كتكون طونفيغ زيرو. دونك ان بار او كاري اش تساوي لينا هنايا؟ سيغما غتمشي طونفيغ زيرو تبقى لنا ايبسيلون ار. ايبسيلون ار يعني غنديرو لا شناهو الا بغينا ان غنديرو الغاسين. دونك هذا ولا غيال بيغ. دونك نقدروا نحيدو هاد البار اللي لتحت. بالنسبه للميليو دو كونديكتور او ميتال كيفاش كتكون سيغما؟ سيغما كتكون طونفيغ لانفيني بحيث الميتال كيكون غالب لا كونديكتيفيتي كتكون كبيره. دونك ايبسيلون ار كيفاش كيكون نيغليجابل. الا كان ايبسيلون ار نيغليجابل اش تولي هاد ان كاري؟ ان كاري بار غتولي عندنا ايبسيلون ار غتمشي غتبقى لنا موان جي. دونك غتولي لنا موان جي في سيغما سور ايبسيلون زيرو في اوميغا. وهذا لو تام. دابا حنا الا بغينا ان بار ما بغيناش الكاري واش يمكن لنا نديرو الغاسين هنا؟ لا. اول حاجه هنا كاين نيجاتيف وثاني حاجه حتى لو سين تاع جي حنا ما عارفين واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك كاينه واحد الحاجه الا كانت عندي جي راهي اكسبونونسيال جي بي سور 2 ولا كانت عندي موان جي راهي اكسبونونسيال موان جي بي سور 2. دونك انا رديت موان جي الاكسبونونسيال موان جي بي سور 2 فوا سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا. دونك هنا نقدر ندير الغاسين. دونك الا درت هنا الغاسين غتولي عندي شنو الغاسين؟ يعني غيولي عندي بويسونس ان دومي. شنو هو الاكسبونونسيال بويسونس ان دومي؟ تهبط ان دومي لتحت غتولي هي موان جي بي سور 4. هنا تولي الغاسين. حنا اش كنعرفوا على الكوس؟ على الاكسبونونسيال جي بي سور 4. دونك غنخرجوا هنا تولي عندي ان بار هي الغاسين ديال سيغما سور ايبسيلون زيرو. هذا اكسبونونسيال غنحولوه شنو هو الديفازاج؟ هنا هو بي سور 4 هو الكوس ديال بي سور 4 ناقص. هي علاش هي في الاصل راه خصنا نديرو هنا الكوس ديال الكوس ديال موان بي سور 4 ناقص زائد جي ديال السينيس ديال موان بي سور 4. متفقين معايا؟ ولكن حنا راه الكوس كيفاش داير؟ الكوس راه كيعطينا بيغ. راه كيعطينا الكوس ديال بي سور 4 والسينيس ان بيغ. يعني الموان اش كيدير لها كيخرج هذاك الشيء. علاش كتخرج هنا موان جي ديال السينيس بي سور 4؟ دونك غتبقى لنا هنا الغاسين ديال سيغما سور ايبسيلون زيرو هي ان. هذا الكوس ديال بي سور 4 راه هو غاسين 2 سور 2 والسينيس ديال بي سور 4 هو غاسين 2 سور 2 وتبقى لنا هنا موان. دونك لا فورم تقدر تكتبها بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا. نقدر نزيد نسامبليفي تولي عندي شناهي سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا لا غاسين 2 سور 2 عامل 1 موان جي. دونك هو هذا ليكسبريسيون فينا بالنسبه ليكسبريسيون ديالاش ديال لو تاب. دونك هنايا انا وصلت للاخرانيه. دونك انا زدت واحد لو كا يعني انا خدمت هنا باش بناقص. هنا راه كانت ناقص اي انا ندير ناقص جي. خدمت هنايا ناقص جي. دونك هنا لا راحتو معايا مزيان شنو نخدم؟ غنخدم بكا او كاري اوميغا سور سي لو تو او كاري في ايبسيلون ار بلس جي اوميغا سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا. دونك وهادو حنا راه قلنا يعني حداو من هاد النوطاسيون. هاد النوطاسيون هي كنحط كا بحال هكا وهاد النوطاسيون راه هي اللي كتحط ليا كا بحال هادي. دونك الا كتعدي هاد النوطاسيون كنخدم بهاد كا. الا كتعدي هاد النوطاسيون كنخدم بهاد كا. انا باش عاقل عليهم الا كانت كا نيجاتيف هنا كيكون الموه. الا كانت هنا كا بوزيتيف راه شو لاحظتوا هنا راه كا بوزيتيف. الموا راه كاينه في اوميغا. هذا اش كياخذ البوزيتيف. دونك هادو راه كاينين. دونك رجع الا كانت هادي وبغينا نخدموا بها في التمرين عندنا كا هي اوميغا سور سي لو تو كاري اللي هي ايبسيلون ار زائد جي سيغما سور ايبسيلون زيرو في اوميغا. دونك لانديس كومبلكس هو هذا. لانديس كومبلكس كاري انا باش تعرفوا. دونك لانديس كومبلكس كاري هو هذا لو تيرم تاعو. دونك باغ انالوجي هذا هو هذا لو تيرم تاعو ياك. دونك هنا ان بار الا كنا في لو كا ديال ميليو ديليكتريك او ايزولون بارفي كتكون سيغما طونفيغ شنو هو زيرو. الا كان سيغما طونفيغ زيرو تتبقى لنا ان كاري ايبسيلون ار. دونك الا بغينا ان هي الغاسين ديال ايبسيلون ار. دونك هنا بلا ما نديرو داك البار نحطو ان. علاش؟ بحيت هذا راه ولا غيال بيغ ما بقاش فيه واحد لانديس كومبلكس. اما الا كنا خدامين في لو كا ديال كونديكتور ولا يا كيقول لك كونديكتور بارفي ولا كيقول لك او ميتال. الا قال لك او ميتال يعني سيغما طونفيغ شنو هو لانفيني. الا كانت سيغما طونفيغ لانفيني ايبسيلون ار كتكون ايبسيلون ار كتكون نيجليجابل ياك. الا كانت نيجليجابل كنحيدوها غتبقى لنا ان بار او كاري اش كتساوي لنا هي جي سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا. ومن هنايا واش يمكن لينا نديرو الغاسين باش نلقاو ان؟ لا حيت انا هاد جي ما عرفتش لو سين تاعها كيفاش داير. دونك حنا قلنا جي قبيله شنو قلنا الا كانت جي نعوضوها باش باكسبونسيال جي بي سور 2 كانت موان جي نعوضوها باش باكسبونسيال موان جي بي سور 2. دونك هنا شي يولي عندي ليكسبريسيون هو اكسبونسيال ديالاش ديال جي بي سور 2 سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا. الا حيدنا الكاري غنديرو الغاسين هو البويسونس ان دومي. دونك هادي شتولي هي اكسبونسيال جي بي سور 4 وهذا تولي عندها الغاسين. شنو اكسبونسيال جي بي سور 4؟ قلنا غتبقى لنا هنايا سيغما سور ايبسيلون زيرو اوميغا
فاش في الكوز ديال بي سور 4 زائد جي سينيس ديال بي سور 4. شنو هو الكوز ديال بي سور 4؟ هو غاسين دو سور 2. السينيس ديال بي سور 4 هو غاسين دو سور 2. هنا راه كاينه بلس هاو، دونك هو هذا لا فورم فينال ديال ان. دونك من بعد درت واحد التذكير لي نونسي اللي ديجا حنا قريناهم فاش في الاس 3. دونك اول حاجه دوينا على فيكتور دو بويتينغ. فيكتور دو بويتينغ هذا في لو تيرم ريال وهذا في لو تيرم كومبلكس. الا طلب مني انايا فيكتور دو بويتينغ في الغيال راه ار اش كتساوي هي او فيكتوريال بي على مي زيرو. الا كان طلبها ليا في الكومبلكس كندير ار بار لتحت و او بار لتحت فيكتوريال بي بار سور 2 مي زيرو. غير هذا او بي كنخدم يا سو فورم الا كان غيال يعني راه كنخدم باش بالكوس، الا كان كومبلكس باش كنخدم بالاكسبونونسيال ديال جي اوميغا اكسيتيرا. دونك هذا لي تيرم كيكونوا بالكومبلكس في هذا لو كا يعني بالاكسبونونسيال وهذا باش بالكوس. بالنسبه للبويسونس انستونطاني، البويسونس انستونطاني هو بي دو تي كيساوي دوبل انتغرال ديال ار فوا دي دو اس. ار راه ديجا كنحسبوها فوا دي دو اس وفي الاغلب كتعطينا هي ار فاش الموديل ديال ار فاش في اس. دونك ها هو الموديل ديال ار فاش في لا سيرفاس. بالنسبه للبويسونس موين اش كيكون عندنا بويسونس موين هو 1 سور تي الانتغرال من 0 ل تي بي دو تي دي دو تي ايغال هو ار فوا اس. كاين اللي يقول لي شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ هذه كتكون افيك الكوس وهنا الكوس ولا السين كيتنيغليجا كنعطيوه شنو كنعطيوه واحد. دونك هنا كناخذوا الموديل ديال ار سون كوس ولا سين مضروبه فاش في لا سيرفاس. دونك الا بغيتي تبرهنوا عليها راه ديجا غنبرهن عليها في دي زيكزام ان شاء الله باش نبين لكم كيفاش وصلنا لهذه افيك سون سين كوس، غير واحد فورميل ماتيماتيك. بالنسبه للبويسونس موين سيرفاسيك، بالنسبه للبويسونس موين سيرفاسيك كنشدو البويسونس موين كنديفيزي بار اس. الا ديفيزيتو بار اس اش تبقى ليا؟ غتبقى ليا ار. هنا ار اللي الموديل ديال ار ولكن سون كوس ولا سين. دونك هذا بالنسبه ليكسبريسيون. بالنسبه ليكواسيون دوند غير هادي واحد الحاجه لونيتي تاعها هي الوات على المتر كاري وهادي هي الوات وتا هذا راه هو الوات. متفقين معايا؟ دونك رجع بالنسبه ليكواسيون دوند كتقول لي ان دلتا اكس موان ايبسيلون فوا مي في الديريفي او كاري ديال اكس سور دي تي كاري كتساوي زيرو ولكن زيرو فيكتور. وهذا راه ديجا نتوما قريتوها في ليكواسيون دوند فاش في الموديل ديال اناليز كومبلكس. افيك هاد دلتا راه هي لابلاسيان كاري راه هي نابلا او كاري يعني هي شناهي؟ هي اي كا لو تو او كاري. حيت حنا ديجا دوينا على ان نابلا راه كتساوي بلس ولا موان اي كا لو تو او كاري. اما هادي ديريفي او كاري سور دي تي او كاري راه كتساوي لنا هي بلس موان اي فاش اوميغا لو تو او كاري. هنا راه كاينه بلس ولا موان بلس موان لو تو او كاري. دونك افيك هاد اكس تقدر تكون هي او تقدر تكون شنو هي بي. وبهذا سالينا هاد الكور ان شاء الله باذن الله. غنحاول ما امكن انني نخدم واحد 5 ديال لي زيكزام اللي فيهم كاع هاد لي كاب بوسيبل اللي كاينين في الكور وكاع لي كاب بوسيبل اللي كيتحطوا بالنسبه لي زون اللي ركز عليهم مسيو رضوان بزاف في السنوات الاخيره. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا وراجعوا مزيان الكور. يعني هذه هي لا بارتي الاخرى وهذه مهمه بزاف بالنسبه للناس اللي كيدوزوا لي كونكور. يعني راه بارتي ديال لي زوند راه ديما كتكون. كنتمنى من الله التوفيق ليا ولكم في امان الله.